سلام شيرات، ان شاء الله تكونوا غاية، وهذا الفيديو يلقاكم الصحة والراحة ان شاء الله، ونهاركم مبروك. كيما راكم شايفين شيرات، اليوم ان شاء الله نديرو شربات تاع le citron. الوقت القارص هذا وقته مع تشينا، راكم عارفين يكون شوية moins cher، يعني يكون شوية رخيص مش كيما الايامات الاخرين. يلا ان شاء الله مع بعض الشيرات نديرو شوية قارص. انا عندي شوية قارص هاوليك، نبشروا له الوسمها من الفوق ونعصروه ونشوفوا كيف نحضروا الشربات تاعنا. ماما طبعا القارص تاعي راني غسلته في الدايرة تاع فريجيدار، وراني مربيه le zeste. انا اصلا حبه القارص كي نجي نعصرها نربي le zeste ونديره في ال congélateur قبل لا نوسي حبه القارص تاعي نعصرها. هادشي هذا نحتاجو في الحلوى، نحتاجو يعني في جميع الاكلات تاعنا، حلويات عفوا. تحتاجي le zeste هاي ليك. ها نكمل الحبات تاعي، عندي واحد نعصر واحد 4 حبات ولا 5 كما كتشوفوا شيرات، يعني ما توصليش للبيضه هذيك، juste الصفرة هذيك، فهمتوا شيرات؟ هادشي البيضة هذيك تعطيك goût مر من بعد. OK شيرات هاي ليك كما كتشوفوا شيرات هاي ليك. اليوم ما غاديش نطبخوا الوسمه تاعنا. هاي ليك انا شيرات لهنايا كما قلت لكم، ها نغبي ونديرو في ال congélateur ام congelé. هاي ليك ها ال zeste هاي ليك شيرات. ها شفتوا شيرات، انايا ما نرميش نوسي. même القارص عندي هنايا راني عاصره ومكونجلياتو، كتشوفوا الساعة فيه او مازال فيه la glace. هاي لك راني كون دايرة تاع congelé، كندوب كلشي ونخدموه مع بعض. غادي نديرو ال zeste تاعنا هنايا في البلاره. هاي لك OK، ديري بلاره ولا في الصحن كيما بغيتي. OK حبيبتي، هاي لك ال zeste تاعنا نديروه هنايا. انا اليوم غادي نخدم بارد في بارد، ما غاديش نطيب الوسمه تاعي، فهمتوا شيرات؟ ما غاديش نطيبه. دير عليه هاي لك كيلت كاس سكر كما كتشوفوا شيرات. ولا هنا عندي خليها بجيه بيطلق bien. هنا نعصروا الحبات القارص تاعنا اللي فتحناهم كما كتشوفوا الشيرات، حبات القارص تاعنا اللي ربينا لهم le zeste كما كتشوفوا شيرات. نعصرهم من وراهم. هاي ليك البنات، ها انا جاني كاس دالي 8 حبات قارص، نزيدو هنايا ونخلط كل شيء مع بعضه حتى يذوب لي على اختي. البلاره تساعدك تخلطي على راحتك، مش كيما ديري في الصحن ولا فهمتوا شيرات. هاي ليك خليه ساعة ساعة ونحركو ساعة ساعة ونحركو حتى يذوب لي كامل العسل اللي فيه، فهمتوا شيرات؟ ومن بعد كينا غادي نزيدو له لهنايا اكتيفيا ولا ممزوج ولا المهم اي goût قارص. هاي ليك اذا ما عندك زيدي له شوية حليب، اذا ما كانش عندك الحليب شري l'arôme تاع الشربات يا اخي ينباعوا هما باللي بالاخر صغار، وديري بها كيما انا راني شريتها. عفوا دقيقة برك نوريها لخياتي. هاي ديك شيرات تشري بالله بهادي ولا تشري قرعه، انا نشري هادي، ديري هادي. ولا ديري هذه ولا شوية تاع حليب بثلاثة، تجيك le goût ما شاء الله. ساعة ساعة شيرات حركو، خلوه بجهة، ساعة ساعة حركو. كي تشوفي السكر تاعك ça y est بدا يذوب، هذيك هي تزيدي له الماء بارد وتزيدي له الياغوت، ضربيها ب le bras mixeur، خلوها تريح. من بعد نعاودو نشوفو كيفاه نديرو لها. هاو دابا لنا السكر كنت نحرك فيه، دابا لنا كاع كامل السكر. داك نزيدو عليه اكتيفيا كما كتشوفوا شيرات. اللي تكون عندك متوفرة ديريها، ماشي شرط اكتيفيا. انا بركي عاد عندي اكتيفيا، خطرات ندير اكتيفيا تاع fraise كيكون عندي اصلا ال goût تاع القارص يغلب عليها، même ديري تاع ال fraise ولا ديري تاع المشماش يغلب عليها الياغوت، اي ياغوت تاع مشماش. ها فهمتوا شيرات، يغلب عليها le goût، تعطيك goût ولا اروع، تولي تشربي وتعاودي. هاي ليك دوكا نضربها bien بال bras mixeur. هاي ليك شيرات كي تشوفوا شيرات. هايا دوكا نزيد عليها الماء بارد. هاي ليك شيرات، انا عندي 1 لتر تاع الماء نزيدها عليها كما راكم تشوفوا، نخلط كل شيء مع بعض. كنفرغ في حاجة كبيرة ما ساعدتنيش هذه، انا درت في حاجة كبيرة جاني 2 لتر كما راكم شفتوا. كاس تاع قارص جاني 2 لتر، سما كل كاس يجيب لكم زوج رواتر. اللي تحب حاجة حامضه راهي تنقص في الاخر، واللي تحب حاجة عادي ماهيش حامضه بزاف دير عادي في الاخر في الحماضه، كل وحده كيف تبغي. فهمتوا شيرات؟ انا ما صفيتهاش من هذاك ال zeste نتاع القارص، نبغي هذاك ال goût في ال zeste تاع القارص. هاي ليك شيرات جاني ما شاء الله quantité ولا اروع. هاي ديك شيرات جاتنا quantité ولا اروع كما راكم تشوفوا شيرات. جاتنا 2 لتر و le goût ما نحكي لكمش يا البنات، بنه ولا اروع. شهيتكم في الجنة، ان شاء الله تجربوها تعجبكم يا شيرات ان شاء الله يا ربي.